السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نعرفكم على هذه الماكينه ديال الخبز واللي عندي انا هنا الماركه باناسونيك، ونوريكم كيفاش كيخرج فيها اليوم الخبز. انا نجرب الخبز الكامل. دونك هنا عندي واحد لي دو بوطون، عندي ستارت وستوب اللي كتشعل بهم الماكينه وكتحبس، وعندي هنا البوطون منو اللي فيه لي بروغرام. كنلقاو فيه البروغرام اللي كيدير فيه مثلا انواع الخبز، لي بروغرام اللي كيصلحوا للكونفيتور، لي بروغرام اللي كيصلحوا لي بات. كان على الاقل واحد 22 بروغرام. وهنا عندي ليكرون اللي كيوريني المراحل اللي كيدوز منها العجين ديالي، وعندي السايز اللي معنيتها الحجم، يعني الحجم ديال مثلا الخبز ممكن يكون ممكن يكون ممكن يكون اكس ال. وعندي ايضا توقيت يعني يمكن لي نبدا العجين على قبل، فيبدا راسو مثلا بالليل ولقى انا الخبز ديالي واجد في الصباح. هنا الفوق عندي واحد الوعاء خاص بالحبوب، والماكينه خدامه كيتحل راسو في واحد المرحله من مراحل العجن، وكتخوى ديك الحبوب كتزاد للعجين. وكنلقاو هنا واحد ستيكر ولا واحد لائحه ديال الانواع ديال الخبز والعجائن اللي كديرها الماكينه، كنلقاوها هنا الفوق. ومن التحت كنلقاو الوعاء الثاني اللي كيدار فيه العجين وكيطلع فيه كاين الخبز ولا البريوش، وهو عنده واحد الغطاء اللي كيخلي العجين والخبز ما يلصقش بحال الطفال. وهذه هي الماكينه من الداخل هكا كتبان. كيجي معاها جوج ديال المواد على حسب العجين اللي غادي دير، وكيجيو معاها 2 معالق وجوج كيسان على حساب 2 معالق على حساب شنو غنعبرو، وجوج كيسان وكتاب. الكتاب هو هذا كتاب كاين بجميع اللغات، وكيتصيفط ايضا باللغه ديال البلد اللي غيمشيلو. و يعني كيوضح كلشي، كيوضح لي غوسات، كيوضح الانواع ديال الخبز اللي كتدار، فيه الصور، يعني كيوضح مزيان، وكلشي فيه بالعبار. فمثلا كتبغي دير الخبز راكي كتعبري. فاليوم غادي نجربه معكم الخبز الكامل. هنا غنستعمل هذا الموس هذا لانني ندير الخبز الكامل، فنحتاج لهذا النوع ديال الموس. كنركبو، فهو كيتركب يمكن لك تغسليه، ولكن ما خاصش يتقاس بشي حاجه حاده باش ما يتجرحش بحال الطفل يعني. فهنا عندي الميزان وغنبدا نعبر. هذا هو الكاس، دونك الكاس اللي كيتعبر به الليكيد. وغادي ندير في هذا الخبز غندير فيه الخميره الجافه. دونك العبارات كنتبع العبارات اللي كاينين في الكتاب، كندير هنا معلقه على حسب غندير الحجم ولا كنعمروا هذا الوعاء في 5 دقائق، وكنلونسيو الخبز ديالنا كيتعجن راسو ويطيب راسو كلشي راسو. هنا كنزيد طحين سبيسيال على اساس انني كندير الخبز الكامل، ولكن ما عنديش الزرع الكامل، فانا كنديرو راسي. كندير هنا شي تقريبا 100 غرام ديال طحين سبيسيال، مع شي تقريبا 80 غرام ديال الخلا، وكنزيد عليها ولا كنكمل 500 غرام ديالي بالطحين البيض او الدقيق. وشنو اخر كنزيدو الزيت، زيت ضروريه كتجي كترطب لنا الخبز. وكنزيدو الماء، وهنا انا من الاختيار ديالي كنزيد الحبوب الكتان حيت كتعجبنا في الخبز. وانا هنا اختاريت نزيدها نيشان للخبز، ولكن بامكاننا نديروها في الوعاء الخاص بالحبوب. وهذا هو الخليط ديالي كيفاش كيبان. كندير الوعاء ديالي في الماكينه، كنسدها، ندير الرقم ديال البروغرام اللي غيدير ليا الخبز الكامل بالحجم هنا كنختار البروغرام هو رقم 5، وكنسد الماكينه نبرك على البوطون ستارت.
هنا كيوريني شحال من ساعة كيحتاج لها الخبز باش يوجد. فهنا عندي 5 ديال السوايع، ومورا 5 ديال السوايع كيوجد الخبز ديالي. وها هو كيفاش كيبان، هانتوما راه كتشوفوه. كيجي محمر وكيجي طايب مزيان حتى من الداخل، كيجي مفشفش ومتقب وما معجنش ومقرمش حتى من برا. غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل، وكيجي باين فيه زريعه الكتان. وهذه هي النتيجه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على لايك وسبسكرايب باش تشجعوني، والى فيديوهات قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.